السلام عليكم ومرحبا بكم شهيوات احمد. نتمنى يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم غنوجد معكم واحد بولو باوريو. عندي هنايا جوج باكيات ديال اوريو بسكوي وباكيه بسكوي عادي. كنشد هذاك بسكوي وكناخذ واحد المدلك او اي حاجة وكنهرس هذاك بسكوي، كنطحنو بحال كنطحنو، وكنقطع هذيك الغلاف ديال داك بسكوي، كنقص من الطول ديالو وكنعمرو بالحليب. وغندخلو للثلاجه، كنخليه ليلة كاملة. بعد ما خرجته من الثلاجة كنزول ليه داك الورق، كناخذ الشوكولاط اللي ذوبت وكندوز على داك بولو كاع الشوكولاط، وكنقدمو بالصحة والراحة.